السلام عليكم. أنا اليوم لابس ديسكو. ديسكو بالإنجليزي يعني لابس ملابس رياضة. ديسكو. قبل مدة واقف بالسوق، واقف دخن، يجني بنات، تعرفون بنات هذول تعرفون اللي توهم متغشيات، وإذا جو أهلهن يركضن بالعبات وتوهن جدعات صغار. كانوا وقفن عندي، السلام عليكم، قلت عليكم السلام. قالن أنت شمري تطلع بالسناب أبو بدر اسمك؟ قلت نعم. قالن ممكن تسوي لنا روشيت، مدري روشيل، مدري وش، كلمة أجنبية وأنا مدري وش وأنا أسوي. نرجع للموضوع. روشيل هذه بين هي حاجة كويسة، ما هي بطال، ما هي شيء غلط، بس ما أدري وش هي. وأنا أقول أنا مستانس إن نسلم أنا علي، وقالوا أنت شمري، لو إن قايلات أنت محمد عبده بقول لي، بس يا حليل مستانس أنا. قالت نبيك تنتظر بس شوي نجيب لك هذا. قلت أنا خلاص، أنا واقف دخن. قال هذا وش هو؟ يفتح الدفتر ويعطيني القلم. يوم بلشت يبست يدي ما أدري وش، قلت يا أكيد يبني يشوف خطي. دخلنا المكتبة وطلعنا يمر معنا الدفتر الملون هذا اللي بوه زخاريف حق البنات الذكريات وكذا، ومعهن قلم. أنا أكتب بالدفتر حائل عروس الشمال بخط، يعني خط أقوى شيء يعني. شفت عنه يقرأ، قال راح له ويراح لي، قال وش حايل عروس الشمال؟ وش حايل؟ وش اكتب اتمنى لك النجاح ووقع وخلاص وانتهت الساعة. وانا اكتب لهن اتمنى لك ان النجاح وانا اوقع. المهم اذا شفتوا بنات ساقطات ثنتين باول متوسط تروهن هن هذول.